مجيبي، وإني عدت بربي وربكم أن ترجموا لي، وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلوا سي. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون، فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعوري، واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيوب، وزروع ومقام كريسي، ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين، فما بكت عليهم السماء والأرض وما كنا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهيس من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.